الله اكبر، شو بدي اقول لك يعني؟ اقوى من قنابل روسيا وامريكا. بين فترة والاخرى نروح لهذا المطعم اللي يسوي اطيب اكلات لبنانية، مشاوي ومعجنات، فد شي كلش رهيب. هسه اليوم راح نشوف اول وجبة عندنا هي بعلبكية، واحدة من المعجنات اللبنانية المعروفة اللي تكون سعرها 17,000 وتجي 45 قطعة بيها. وهنا الشيف المبدع اللي واقف على الفرن يطلع لكم اطيب اكلات اذا كانت مشاوي او معجنات، واكيد المقبلات والمشاوي اكثر من 22 نوع مشاوي. والحلو بالمكان تدرون شنو؟ يستخدمون اللحم العراقي من ارقى محلات اللحم اللي يستخدمون منها كل المطاعم مثل ما تشوفون. والمواد الاولية اللي يستخدموها هنا هي مواد اوليه جدا ممتازة. مثل ما تشوفون بدينا اللحمة بالصينيه، هاي لحمه بالصينيه بس تكون كباب تركي، واكيد المناقيش منقوشه الزعتر والجبن، منقوشه الجبن. وهاي اللحمة بعجينه ما اسولف لكم شلون طعمها صار ويا دبس الرمان، طعمها كلش طيب وخيالي. بين فترة والاخرى قعدت لا ما اتغدى او اتعشى يمهم لان اكلهم كلش.